هنا حياتك الجديدة، صفاء السماء الزرقاء التي تناسب الحياة العصرية، ومناظر البحر التي تمنحك الإحساس بالحرية والانتعاش. كل هذا وأكثر. لقد وضعنا الشرفة مع الموقد وحديقة الزان في موقع استراتيجي على وجهة مطلة على خليج المرمراي. صممنا مسبحاً مغلقاً بإطلالة على البحر ليتكامل مع أذواقكم، وقمنا بتصميم حمام السباحة الخارجي كمسبح لا متناه يمتزج مع البحر. أما الشرفة فقد صممناها بشكل دائري يطل على مناظر البحر الخلابة، والصالون الذي يصل ارتفاعه إلى 3.5 أمتار ستملأه نسائم البحر العليلة. الحدائق الخضراء تلتقي بزرقة السماء في لوحة فنية، والبحر كأنه من الخيال يتماهى مع منزلك ليصبح جزءاً منه. لحظات الصباح وساحل طويل وصوت الأمواج وصفاء زبد البحر. وعلى ضفاف الشاطئ الآخر تكتسب حياتك الجديدة فرادة لا مثيل لها، وممر للدراجات الهوائية على امتداد الساحل. وكذلك رصيفاً بحرياً لمشاهدة أجمل لحظات الغروب. كما وفرنا وأضفنا ممشاً تحت نجوم الليل البراقة، إضافة إلى ذلك المطاعم والمقاهي التي لها إطلالة مباشرة على ساحل البحر، وكثير من الأشياء التي لا يمكن أن تتخيلها في انتظاركم، لأن هناك بداية فريدة من نوعها يمكن أن تحصلوا عليها.